قصيور راه. سي رضا، بالسلامة، كي داير؟ بخير، واش تعاود؟ وانت رضا، راه اول مرة مزيان. كنضرب القفطان في شي live، دا جهدك. الصوت بعيد عندك في التليفون رضا، الصوت بعيد عندك في التليفون. دابا؟ ناضي ناضي. دابا مزيان؟ دابا ناضي، دابا مزيان، هو هذاك. دابا انت زازلوس. اخي. واش بان لك الاخ رضا بهاد الادعاءات ديال هاد الناس في les lives؟ كيقول لك رضا تحت الحراسة النظريه، رضا كذا، رضا. اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، كل شيء في يد القانون، اللي دار القانون حنا معاه. بطبيعة الحال. سي الزريويلي، تفرشتي؟ رضا، واش هذيك لوبيا اللي الزريويلي. باينة فيا عندك الخلع. الدرهم. علاش نتخلع؟ انا بغيت هذيك ديال البارح اللي درتي، ديال البارح، عرفتي هذيك راه ولات ترند، هذيك اللي درتي البارح ولات ترند، عرفتي؟ طاح لي. السلام عليكم رضا. عندي علاش يطيح لي الطاووس الغريبة ديالي. كدير رضا؟ ça va، لاباس عليك؟ الله يحفظك خويا، امين. الاخوان، الدراري، كلشي لاباس عليكم؟ الحمد لله السي. رضا. خويا رضا، اليوم نهار يحفظك. كامل، اليوم نهار كامل، فهمتي، البوستات كل واحد شي يقول، جاتو الفرقة الوطنية حتى الدار، اعتقال رضا، هادي. كاين تيقول بانك مشيتي، حقه معاك مرة اخرى، كاين اللي تيقول بانك ما مشيتيش كاع، كاين تيقول راك دابا معتقل، دابا ها انت هنايا. حنا رضا ما بغيناكش، انا بالنسبة لي شخصيا ما نبغيكش تهضر على التحقيقات وما يقع في الكوميساريه وما يقع لا، مع هذاك الشيء الفرقة. نهائيا، هذاك الشيء تيبقى في لا. السرية. ما فهمتينيش، غير ال live تيتفاعلوا معاك الناس، ما بغيناكش تمشي بالتفاعل ديال الناس وتهضر على شي حاجة اللي من اختصاص الفرقة الوطنية. علاش؟ لان التشويش على التحقيقات في حد ذاتها ماشي السلام صالحك عليكم. انت. رضا، خرجتي؟ فين؟ ها؟ فين؟ كنت مع فيصل. قالوا لي شنو؟ كمل امير، كمل امير. يعني كيف ما قلت لك، غادي يقدر بنادم يطلع يسولك ولا غتفاعل مع les commentaires. انا تنظن في صالحك انت ان السرية ديال التحقيقات تبقى، لان في صالحك انت، فهمتيني؟ لان اي واحد غيقدر يبغي ياديك من التحقيقات اللي غادية، والفرقة الوطنية قد ما انت ما هضرتيش على التحقيقات وقد ما بقيتي بعيد عليها وخليتيهم يديروا خدمتهم، قد ما انت عندك، فهمتي، الرباح. علاش؟ لاننا حنا كلنا ثقة في هذوك الناس غيديروا خدمتهم، لا زيادة ولا نقصان. يا رضا أمير، كلام معقول، كلام راقي وكلام قانوني وكلام معقول. Exactly. رضا دار شي حاجة راه غيتعاقب، ما ديرش راه ما غاديش يتعاقب. مشيتي جيتي خرجت تشد هذه استفزازات باش انت تبدا تهضر، او لا راه غيمشي فيها، او لا هذه باش انت لا، تبدا لا، تجبد حاشا الهضرة. ولله. انا نصيحة مني، ولكن راه تيبقى لك انت القرار كشخص. انا غير نصيحة مني كانسان عندي واحد شوية، واحد فهمتي، فاهم في بعض الجزئيات، تنظن بان انت من صالحك ما تهضرش على ما يقع مع الفرقة الوطنية والتحقيقات، لان التشويش عليها في حد ذاته ماشي في صالحك نتايا. او لا، لا خايني بالا. بطبيعة الحال. غادي نهضر في شي حاجة اللي سرية والسيبه كاينه في الباب، نجيو نهضر على شي حوايج اللي ما تيتقالوش. انا بغيت نجي نهضر على واحد الفيديو متداول على الهيئة المحاميين المحترمة. انا خوتي، فاش كنت مصبغ شعري في ال gris في شهر 8، كنت داير live في الانستغرام. ملي كنت داير live في الانستغرام قالوا لي علاش ما رجعتيش للامارات؟ قلت لهم انا ما باغيش نرجع. نقزت واحد لا شفتوا الفيديو، الناس اللي حقوا في الفيديو راه غيكون تحقيق ان شاء الله كبير في الفيديو. قالوا لي شوف شي محامي وانت كاين هنا يوقف ليك على داك الشيء اللي كاين في الامارات. قلت لهم انا المحاميين واحد المصري كنصب عليا، قلت لهم المحاميين. تماك نصبوا عليا، كلهم نصابين. واش هاد الناس بالله عليهم ما شدتش ليهم هذا، ما شدتش ليهم هادي؟ دابا مشاو لهيئة المحامين اللي انا تنحترم وليا كل احترام ليهم. انا ماشي زعما خاوف ولا تندافع على نفسي، انا كون بغيت ندوي على المحامين او نسب المحاميين ما غنكونش بليد وغنسبهم في live. هذه اول حاجة. وبنادم الانسان راه حنا راه في دولة الحق والقانون، راه كل واحد تياخذ جزاء ديالو. هذاك الفيديو مقطع، واش كاين شي live فيه 5 ثواني؟ لا. عمركم شفتوا شي live فيه 5 ثواني؟ هذاك ال live هضرت على واحد المحاميين، فئات المحاميين كاينين في مصر فيتنصبوا عليا في 8 المليون 30 الف درهم اماراتي، وهضرت هما قطعوا هذيك اللعيبة ديال محامين ديال الامارات اللي هما مصريين، تيكونوا مصريين كلهم نصبوا عليا، قطعوا هذيك. يعني انك انت هاد المحامين اللي نصبوا عليك في الامارات، يعني انهم كنتي وكلتيهم انك باش تحاول ترجع للامارات. الامارات. ياك. اه، وعندي كل شيء دليل وكل شيء ان بلاتي. شاء الله. رضا، هذوك المحامين اللي تتهضر عليهم انت دابا، مني قلتي كلهم، تتهضر على المحامين اللي تعاملتي معاهم، ماشي كل شيء المحامين، او لا تتهضر على كل شيء؟ لا، هضرت على كلهم، هذوك المحاميين المصريين اللي كاينين تعاملتي في معاهم انت. الإمارات هم اللي تعامل اللي معاهم. نصبوا عليا. OK. فين كاينين؟ ابو غاز. ايوا، في البوغاز. يدوي على المحامين اللي كاينين في ابو غاز اللي تعامل معاهم. سمعوا خوتي، يعني راه ما كيدوش ان على التعميم المحامين كاملين اللي يعني نشوف. وانا شوف. تنظن ربما التحدي اللي خصك دير مع مريضه وهو انهم يجيبوا لك 5 دقائق قبل هذيك الهضرة و5 دقائق من وراها باش نعرفوك على من هضر بالضبط. خويا امير، ال live كانت فيه 48 دقيقه، يمكن ساعه، وانا تنهضر. كنت نط الصباح ما كان عندي ما يدار، نط فتحت live وبقيت تنضحك مع البنات. اخوان، اللي لقى هذاك ال live دخل اليوتيوب، اللي لقى هذاك ال live يصيفطوا الله النيبالا. يصيفط خوتي. اذا كان ممكن الاخوان، اللي لقى هذاك ال live يصيفطوا النيبالا باش نسمعوه كامل اذا كان ممكن. الاخوان، اللي لقى هذاك ال live يصيفطوا لي في الواتساب او الانستغرام، الله يحفظكم. اللي عنده نمره الواتساب يصيفطها، اللي عنده الانستغرام يصيفطوا لي، الله يرضي عليكم، باش نحاولوا نفسروا هذه المعلومة دابا. كل شيء غادي. live راه كاين ومن هذا المنبر 204. ومن هذا المنبر اخويا نيبالا، من هذا المنبر اخويا نيبالا، تحية اجلال وتقدير لجميع المحامين وهيئة المحاماة بالمغرب اللي دائما تيكونوا سند واش للجميع. انا شوف، انا عندي jamais شي واحد غادي يقدر يسبهم ولا يطيح منهم حاشا. لانهم في غنى على هذه، وتحية لهم وتحية خالصة لهم. هادوك محاميين، شوفوا، هادوك محاميين عليا كل احترام. علاش غنسب المحاميين وغنقول عليهم نصابه الا لما كنت مضرور من محاميين؟ واش انا قلت محاميين ديال كازا، قلت ديال الرباط، قلت ديال المغرب، قلت ما قلتش. انا قلت محاميين كلهم نصابه، نصبوا عليا هذوك المصريين اللي كاينين في دولة الامارات. وانا باقي تنقول هذا ال live، وال live غتجبدوا الشرطة العلمية وغيتجبد ال live، واخا ال compte بند، وغيجبدوا وغادي تحط كل شيء وكل شيء. الدنيا هانيه، مالنا حنا؟ ما عندنا مشكل مع حتى واحد حنا. الحمد لله. ما عندنا مشكل مع حتى واحد حنا. ما عندي مشكل لا مع محامين، انا بالعكس داير من انا تنتعامل من اكبر المحامين في المغرب. الدفاع ديالي ديال المحامين من اكبر، تبارك الله، ما شاء الله تبارك الرحمن، محامين، تبارك الله، تنتعامل مع ناس راقين. ما عندي مشكل مع حتى واحد. علاش غادي نقول على المحامين؟ جيبوا لي، انا تنطالب بالفيديو كامل، live كامل. انا عرفت هذا اللي حط هذاك الفيديو هو هذاك اللي في السويد اللي غيدار به ان شاء الله غدا شكايه، هو اللي معروف بالمونتاج ومونطي الفيديو. وانا الحمد لله، انا تنقول لكم صفحة بيضاء، انا ما خايف ما هربان، انا في داري في كازا الحمد لله، تنصول وتنجول وما عندي مشكل لا مع محامين لا مع هيئة الدفاع لا مع محكمة لا مع بوليس لا مع حتى واحد اختي. رضا. حبيبه ديالي. هشام الدح منو معاك؟ هشام الدح مالو؟ مالو؟ مالو تا طلع كيدوي؟ خليه يدوي دبر راسو، شكون هو هذاك؟ خليه. شوف. خليه يدوي، شوفي. هو هذاك، خليه هو يدوي. خليه اللي شوفي. يعني على الناس. يهضر اللي بغى يهضر يهضر، انا ما شغلي حتى واحد، والله ما ملي نطيح كيدوي عليك بجربه. البعيد ماشي مشكل، ما يبقاش فيك الحال، ولكن ملي كيدوي معاك يدوي عليك، شوف اي واحد غيدوي عليك غادي تعذروا، لان ما كتعرفوا، ما واكل معاك، ما شارب معاك، ما جالس معاك. ملي كيضرك الواحد اللي راه هو قريب لك راه شوية صعيب، يعني كليتو شربتو بعضياتكم وبزاف د الحوايج. الحاج علاش بلاتي. زعما؟ بلاتي نجاوب هاد الحاجة ميلو، الحاجة ميلوده خاصك تشد. مالك يا اختي خاصني نتشد؟ ديت لك ورث ديال باك ولا ديال امك باش نتشد؟ علاش نتشد؟ علاش اختي نتشد؟ هادشي اللي بغيتي ليا غنتشد، ما حرمش عليك، علاش غنتشد؟ انا نمشي معاك. علاش؟ نمشي معاك، اقسم انا وياك الحكام. اخبارك اول مرة، ماشي الناس كاملين، انا ما تنعممش حيت انا معايا واحد الجمهور كبير تايق يا فيا. سلام. هو خير دليل، الحمد لله. دابا انت وتايق تعرفوا، الحمد لله. وتايق فيا، انا ما تيهمني حتى واحد. اللي بغى يقول مشدو تشديت شديت، هذاك الزروالي اللي تيهضر عليا يمشي غايقاد اموره بعدا. كاع مشاكل. ان رضا خويا اسمح لي على هذه النقطة دابا، انك انت الزروالي، ان هذا السيد راه هو مازال ممتثل للقانون المغربي، عيطوا له الشرطة مشى، اما انت يوم المحاكمة ديالك هربتي. اذا شكون اللي احسن، انت ولا هذا السيد؟ انت انسان كذاب، انسان منافق. مسطي مسطي مسطي. انت مسطي. انسان كتركب على الامواج، انت ما عندك حتى علاقة بود الشينويه، ما عندك حتى علاقة والله برضا. كان عندي تليفوناتي يا تنوريكم الهضرة والاوديوات اللي كان تيقول لي والطليب اللي كان تيطلبني وكان تيبغي يتمنى ويتسنى غير نطلع معاه. والله بجهد الله، شوف بجهد الله، والله شوف هما باغيني دابا نقول لك، شوف الخطة ديال هاد العصابه هاد البلطجيه ديال التيك توك وهاد البلطجيه ديال السوشيال ميديا، اللي هما هاد الناس اللي قال لك هما باغيين يحاكموني وباغيين يديروا بزاف د الحوايج، باغيني نمشي ننتحر، ناري غيكثر عليه الدق، يمشي يلوح راسو، يشرب شي دواء، يموت، يدير شي حاجة. لا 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 لا، ما ننصحوكش بهادشي. رضا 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 رضا، شوف شوف شوف، يقينك في الله سبحانه وتعالى. نبقى قوي. يقينك في الله سبحانه وتعالى رضا، لا هادشي بعد منه، فكر بان شوف القانون كاين. صوت كيتعاود ديك يسرى. سمعتي يا رضا؟ القانون كيتعاود. كون على يقين. انا شوف. تيقيني في الله، انا صافي. تيقيني في الله كبير وفي القضاء كبير. انا ما عندي مناش نخاف. لقاو عليا دعاره راه غيديوني، لقاو عليا التجار في البشر راه غيديوني، راه اي حاجة غيلقاوها في تليفوناتي راه غنمشي فيها. ما لقاو عليا والو، راه نتوما غتشوفوا كل شيء. شكرا الناس، الله يحفظك. ما لقاو عليا والو، راه نتوما غتشوفوا كل شيء. صافي بلا ما نبقاو نهضروا بزاف. شي علاش نقول انا للناس ان الضغوطات على الانسان راه ماشي اي واحد قوي كيف ما تتصوروه، راه ماشي اي واحد تيخرج تسمعوه داوي وضاحك وهادي تتعتقد أنا ما كاينش انه اللي قوي. تيقتلني. بلاتي رضا، الله يرحم لك الوالدين، رضا دقيقه. شوف اخوان، راه تخفيف على الانسان وتخفف عليه وتواسيه راه ماشي من الضرورة انك انت ما باغيش يكون مذنب، لا. عطاوني على الاقلية التكبيس. هذا الانسان تيبقى حاس بان كاين واحد الناس مامنين بانه بريء. راه ملي تديروا على الانسان الضغط راك تتاديوه. راه حنا كمجتمع مدني راه الانسان القانون راه كاين، المسطره كاينه، so دابا بلا ما تبقاو تضغطوا على هذا الانسان، لان هذه الكلمة اللي قال دابا في حد ذاتها راها واحد القضية اللي تتخليك انت تحس كانسان وحق انسان الله. بعد القانون كاين، ياك هو عند القانون وتسناوه، تسناوه اخويا، القانون يا ديال خدمته. خوتي، وحق الله العلي العظيم الى قبيلة كنت غندير واحد الكارثة في راسي، كل ما كانوش واحد الناس طلعوا معايا l'appel كنت غندير كارثه، كنت غن صافي الاجل. لا لا. وانا. وانا لا، نقول لا، اجي لا يا رضا ما رضا، ننصحكش، خلي ال moral لا قوي. لا رضا لا. خاص اجي خلي يا ال moral رضا. ديالك قوي. اجي يا رضا، انت يلا بديتي حياتك ويلا عشتي الحياة وشريتي ودرتي ووصلتي ووصلتي لشي حوايج ما عمرك كنت تحلم بهم. علاش انت غتمشي تعصى الله ودير شي حاجة اللي غتاديك لا مع العبد لا مع الله، وتحقق الامنية للخونه، وغدير بزاف د الحوايج اللي غادي يضروك؟ لا، غنبقى قوي، وثقتي في القضاء كبيرة، وثقتي في اي واحد كبيره، والمغاربة تايقين فيا. وواحد الحاجة اللي تيبقاو يبارطاجيو الناس تيقولوا، هذا واحد الامر اللي بغيت نتطرق ليه، تيقولوا ذنوب دنيا باطمه. انا دنيا باطمه ما دعيتها، ما بيني وبينها حساب، كنا اصدقاء. سالت الحفلة هي اللي دعاتني. الله يطلق صراحه، الله يطلق صراحة ويفرج الله يطلق عليها صراحة. الكرب حتى هي ان شاء لا، الله، لا، لا، وتخرج بغيت وليداتها نجاوب وتخرج بلاتي، عائلتها بلاتي. بخير وعلى خير. لا لا، حيت بزاف الناس تيكتبوا هاد الشيء، تيقول لك ذنوب دنيا باطمه هي تخرج وانت تدخل. انا دنيا باطمه ما دخلتها الحبس، ما درت ليها حبس، ما ديتها الحبس، ما دعيتها، ما درت لها شكاية كيديه، وكان فيا ما ندير لها شكاية كيديه، ما رفعت بها دعوه. الله يخرج البنية بخير. انا ما تنخاف لا من الباطماويين، ما تنخاف لا من هذوك ال fans ديال دنيا كاملين. انا هذيك السيدة عليا بالاحترام. انا راه طلعوا معايا البنات من بالبطماويات وما بغاوش لك هذا الشيء الصراحه. اسمعي. نكونوا واقعيين. انا شوف، انا تنحترم هذيك السيده، وانا لك الظالمة الله ياخذ فيا الحق وصافي، وانا مسامحة دنيا واخره. لعبوا عليا العار منين دارت بيا واحد الشكاية اللي ظلمتني فيها بزاف، وقالت لي فيها بزاف الحوايج، والحمد لله خرجت منها بخير. صافي. بريء. معليش هذيك السيدة دابا راه الله يطلق صراحة والله الله يخرج يطلق البنيات صراحة والله بخير. يسمعنا عليها حتى هي شي خبر زوينة ان شاء الله يا ربي. حنا راه كنا مغاربة وكنا خوت، ما نقول ما ضر حتى شي واحد فينا. المهم بغيت نقول لكم واحد المعلومة الخوت، سمعوني سمعوني. كل يوم اللي وصلاتو شي دعوه ولا طرات ليه شي حاجة. انا mais pas ما طرالك والو اليوم. الحمد لله. صبت معنزه من عنقي. دنيا اليوم ما طرالك والو. صبحت معنزه من عنقي. اليوم ما طرالك والو بلاتي رضا. بلاتي، لا لا حبي يسرى الله يحفظك، انا ما عندي مشكل دعوي مع راه كاينة في الصف. انا ما عندي مشكل لا مع دنيا لا مع غير دنيا. انا مشكلي عندي مع واحد الناس شهروا بيا، داروا واحد المسائل اللي تيديرها القانون، حاكموني محاكمة قانونية واللي هي منصة تيك توك، ضروني، داروا compte كل واحد تيحل وتيكتب عليا، حطوا خصوصياتي اللي ما خاصهاش تحط، داروا بزاف الحوايج اللي ضراتني. وانا والله العلي العظيم وخلق السماء والارض انا ما غادي نتهز، ولا كتاب عليا الحبس، الا كتاب عليا الحبس وكدير مرحبا، الا كنت داير شي حاجة مرحبا، الا ما كنتش داير والو راه هذيك الساعة تكون الهضرة. وان شاء الله براءتي، انا ثقتي كبيرة ببراءتي، حيت انا هذاك الشيء اللي قالوا كامل ما عنديش. خير دليل بانني تليفوناتي على غفلة حطيتهم، والحمد لله انا هذيك السرية ديال البحث ما تنهضرش فيها وما تنهضرش في دوك الامور، وانا ثقتي في القضاء كبيرة. وانا راه ما عمركم غتشوفوني طايحه، انا تنضحك تنلعب تناكل تنشرب. انا ما بغيت من هاد الناس الا حقي ناخذو، هادوك اللي مسمين راسهم غدا غدا غدا. مع ذلك بغيت نقول نوصل هضرتي لبادر المكناسي وللشعبي، انا عارفكم حاقدين عليا واحد الحقد، حيت نتوما داك الحقد ديال الخلاص ديال الفلوس، نتوما اللي بغيتو تصلحوا رضا وتحيدوا الفساد من البلاد اللي انا ما تنديروش. انا ما تنشطح ب bikini و soutien، ما تنطلع عريان، ما تنعري تندير شي حاجة ديال الحياء ما والو. خرج الحياء العام. نتوما منين باغيين تصلحوا؟ علاش تطلعوا مع واحد pédophile حط بنت قصيرة، حط بنت قصيرة وحط القطيب ديالو عليها وانتم تطلعوا معاه؟ وعايركم وسبكم وما خلاش لكم الصباح، وانا كنت وكيحب الامهات والامهات. غنتبعك في هاد الهضرة هادي. وحط الامهات نين. رضا، غنقول لك واحد المعلومة باش تفهموها مزيان. ديك الفيلم الباسل ديال دابزنا معاه وتسبينا باش يطلع هو في live ويتيري فيا ويتيري في شي ناس اخرين، راه باين ومورق باش ما يبانوش هما في الواجهه. حنا زعما راه دابزنا معاه، ها انتم الخوت دابزنا معاه، حنا دار هادشي اللي دار. ويسرا، وحنا راه ما كنرضعوش صبعنا يسرا. رضا رضا ني با لا وجه دين امو بحال الطوبه، ماشي بحال الراجل. دابا بلاتي يسرا. وراه حنا ما كنرضعوش صبعنا الاخوان. بلاتي كروبيطه، بلاتي كروبيطه. يسرا اختي، انت راه ما فاهماش الفيلم، انت كدوي على الجوكر، راه كروبيطه كتوضح شي حوايج اللي ما فاهماهمش انت، فهمتي؟ كمل. لا لي. فهمتي؟ وضحي كروبيطه. هاد الفيلم الخوت اللي داروه هما اليوم بعدا زعما قدامكم، راه حنا دابزنا وجرينا عليه وشمشناه ولا ما شنو وقع في ديك ال live ما شفتوش. المهم هما دابزكم بان voilà سب ليا امي، سب لي اختي، سب ليا بنتي، سب ليا ما شنو، جرينا عليه باش هو يمشي يفتح live، باش هما زعما يبانوا بعاد. حنا ما عندنا حتى علاقة بديك الشيء اللي دار في ال live. الا ضرب في نيبالا وفي كروفيتا وفي رضا ولا في يسرا ولا جبد شي ناس اخرين، حنا ما عندناش معاهم مشكل، حنا راه بعاد كل البعد، هما راه متفقين على هذا الشيء. هذا الشيء راه اتفاق كان بيناتهم، ما بقاوش حنا ما هذيك هي الحال، هذيك هي الحال ديال العصابة اللي تتكون منظمة خدامه، من تيولي عليها العينين وتتولي مراقبه. مشرف، عطيني مشرف. تيتفرقوا، واش فهمتي يا كروبيتا؟ مني تتولي العصابة محضيه وعليها الاعين تيتفرقوا، كل واحد تيلعب بالضرب اللي باغي هو واللي قاد عليه هو. هادشي اللي وقع. عاود طلع عند بدر وقال له بدر ما تجبدهاش عندي انا، راه بيناتنا. القانون. من اخر راه عندي 30. تحياتي للقانون وتحياتي. انا وجه الطوبه وراه الزمن طاول. امير، بغيت نسولك. هي عندك رضا، هي عندك. تفضل سعيد. بغيت نسول، دابا الناس كيطالبوا بان ولد الشينويه يتعتقل ويوقف امام ممتثل، وكما لاحظنا ولاحظ الشعب المغربي كامل بان بصح رضا ولد الشينويه استدعته الفرقة الوطنية اللي مشكورين من هذا المنبر هذا. الان الهواتف ديال رضا ولد الشينويه راه الحراسة، وحنا عارفين بانه راه البحث، ياك؟ يعني الشرطة العلمية وداك الشيء ديال الشرطة الالكترونيه. ولكن دابا علاش باقي بنادم كيخرج يهضر؟ يعني واش ما عندكمش ثقة في هذا الشيء؟ والسيد وصل للفرقة الوطنية والهواتف ديالو عند الفرقة الوطنيه، علاش بنادم باقي كيقلب عاوتاني يضرب في المحامين؟ مع العلم انه كياكد رضا بانه كان live عبر الانستغرام اللي قال لك المدة ديالو ما كتجاوز 45 حتى لساعة ديال المكانه، كيقول فيه بان الناس قالوا لي علاش ما ترجعش للاامارات. هو هضر على واحد النازلة وواحد الواقعة اللي كانت وقعت لي هو شخصيا. بلا نكمل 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 رضا. كاين واحد التدخل، بلاتي سعيد، واحد التدخل ديال الجوك، تفضل. oui خويا، تفضل. عارف راسو live، عارف راسو live، ياك؟ عارف راسو live. عارف راسو live. بلاتي امير، طلع الزروالي دابا فرحان: لقد تم شده، لقد تم شده. يلا حي. ما تحيدنيش بلاتي عندي امك. هو يلا تكلم. كيفاش تم شدو؟ شكون شدو؟ اللغة العربية اللي جاب. oui داير بحال الحمق جالس كيدوي دابا انتم. خويا سعيد، خويا سعيد. نعم. عطيني دقيقة باش خذ راحتك، تفضل تفضل تفضل. بلاتي، اجي نقول لك واحد. خويا سعيد، انا كنت فاتح live، كنت نعاود ليهم على الامارات كيفاش دار لي ال plan في الامارات من طرف صحاباتي، كنت live. راه انا جايك لهذا الشيء يا رضا، راه انا باغي نقول هذا الشيء اللي باغي تقول انت دابا. نشرح ليك انت كيفاش، نشرح ليك كيفاش الفيديو، الا شتي الفيديو دققتي فيه. قالوا لي علاش ما رجعتيش الامارات وانت مسفر من الامارات؟ قلت لهم خوتي راه انا ما مسفرش، راه عندي انا bloc امني من عند الامن، مبلوكيني bloc امني. قالت لي واحد السيدة دير محامي، باش جاوبتها دير محامي، جاوبتها انا قلت لها اختي لا، هذوك المحاميين. ديال الامارات كلهم نصبوا عليا، تحيدت محامين الامارات كلهم نصبوا عليا وخلاو المحامين كلهم نصابه. وكلهم شفاره. فهمتي؟ يعني بالله عليكم واش انا في دولة المغرب والمحامين ما تلعب معاهم حتى واحد، وعندهم نقابة ديالهم ما تنساش، ونقابة من اقوى المحامين المحامين في كبيرة. العالم هما وانا المغاربة. المحامي ديالي نقيب، كيفاش نوض ونضرب في هيئة المحامين؟ راه ما يمكنش اخوتي. انا فاش غيستدعيوني على هاد الشكاية انا غنطالب بالفيديو كامل قبل رضا. وبعد، كيفاش رضا، تجبد الموضوع. رضا ما انا يمكنش عرفت live فيه 5 ثواني اخويا سعيد، هذا الشيء اللي بغيت نقول. رضا رضا كمل رضا المداخلة انا ديالك. رضا انا عرفت السؤال ديال سعيد فين هو فين غادي به، وانا غادي نجاوب سعيد. خويا سعيد، اول حاجة الخروج ديالهم بواحد المقطع مفبرك فيه ثواني اللي تيتكلم فيه على هيئة محامين، على حسب الاقوال ديال رضا عندهم علاقة مع محامين مصر كان تعامل معاهم، وشدوه وبداو تيلوحوا في الباطل على هيئة المحامين ديال المغرب اللي تنحترموهم وتنحترموا هذه المهنة ديال المحاماة، يعني المحامين النازهين في جميع انحاء العالم. خصك تعرف اخي سعيد ان هذا دليل قاطع على انهم هما، لانهم هما المسربين لهذاك المقطع اللي تيضربوا فيه رضا وتيقولوا بان رضا راه تيمارس القواده. هما يعلمون علم اليقين ان هذاك الكمين اللي كانوا باغيين يديروا الرضا ما شادش ليهم 100%. دابا ولاو تيقلبوا على حوايج اخرى، ولاو تيقلبوا على حوايج اخرى باش يطيحوا به رضا. كون كانوا هما متاكدين بان هذاك الفيديو فيه التجارة في البشر ومتاكدين منه، راه والله ما غيبقاو يقلبوا له على شي حاجة اخرى، لان هذاك ال motif كافي وشافي انه رضا يتهنوا منه. فهمتيني ولا ما يخرج. فهمتيني؟ دابا مادام ولاو يجيبوا هذا النوع ديال التهم، يعني هما عندهم عارفين بان التهمة الاولى اللي ليحن عليه هي ظلما وعدوانا، وعارفينها بان ربما رضا ما عندوش دخل فيها. so هادشي علاش دابا ولاو تيقلبوا له على الزيادة. وانت خويا ضارب عليه حلو motif ديال التجارة في البشر، هذا راه كافي. على زعما تتقلب على هاد الانواع ديال سميتو تتجيبوا في السكرينات المفبركه. واش فهمتي يا نيبال ولا ما فهمتيش؟ دابا المشكل وما فيه، المشكل وما فيه اخويا امير. انا اللي بغيت نفهم، انا من حقي كمتتبع ومن حقي كجمهور، من حقي ندخل ومن حقي نعطي المداخلة ديالي. اخويا مرحبا. هاك انا اللي كنتساءل عليه، هاد رضا ولد الشينويه اللي كل شيء كان كيجبدوا هاد الاوديوات وهاد الشيء كامل، كنتو كطالبوا بان هاد الشيء وصل الامن وصل لهاد الشيء، والحمد لله الامن استجب، لان الامن ماشي ناعس، راه ماشي بنادم اللي كيفيق الامن، الامن راه عارف اي حاجة كدور باش بنادم ما يكونش غلط، حيت هذه حتى هي كيتسالوا عليها في القانون باش تقول انا اللي نوضت الامن، الامن عارف كل شيء وما كتخفى عليه حتى شي حاجة. لهذا ال dossier ديال ولد الشينويه الان عند الفرقة الوطنية، الهواتف ديالو عند الفرقة الوطنية، خليو البحث يتم، وديك الساعة حنا راه حنا ضد ولد الشينويه الا كان مدان، كنقولوها كاملين حنا في هذا ال live. ولد الشينويه الهواتف ديالو عند الفرقة الوطنية، لهذا الله يعطيكم الخير ما يبقاش بنادم يطلع ويهضر بديك اللغة ديال اللي ما خصهاش تقال، ديال وراه خاصو يتشد، لا خاصو يدير ويمارس واحد الضغوطات اللي خاوية. حنا خويا ما كنفهموش بحال الفرقة الوطنية، حنا خويا نيبال حنا ما كنفهموش في الخدمة ديال الامن. البحث جاري، شوف البحث جاري، بنادم ما يمارش هذيك الطريقة الغير مباشرة ديال احنا كنجبدوا الدواسه ثاني على راه في التليفونات اللي غتجبدوا الدواسه، الهواتف بجوج راه عند الفرقة الوطنية، راه ما غيتسناونيش انا ولا نيبالا ولا امير ولا دنيا غنبداو نوريو الناس ثاني، راه خاص هادشي يتحبس. وخويا خليو السيد. نعم. خويا سعيد، سؤال ثاني، كيفاش هما اللي ما عندهمش علم كاع بالقانون، ولو كان عندهم شي علم غيكون عندهم علم جزئي بالقانون، كيفاش هما تاهموا رضا بالتجار في البشر وطالعين وتيتكلموا وعندهم اليقين التام انه يعني يتاجروا في البشر في الوقيته للفرقة الوطنية بالهيبه ديالها على قدها، واخدين الوقت باش يتحققوا من هذه المسالة. يعني هنايا واش نتوما بغيت تقول لنا انكم تتعرفوا احسن منهم؟ فرقه وطنية على قدها واخده الوقت ديالها الكافي. وعطات السراح لرضا، OK، باش تاخذ الوقت الكافي من اجل التحقيق من هاد التهمة اللي لايحين عليه نتوما، وانتوما طلعتوا تضربوا تتقولوا بان هادشي ثابت. انا بغيت نعرف اش من مسائل واش من اجراءات خديتوا نتوما باش يكون عندكم اليقين التام بانه يتاجر في البشر، في الوقت اللي فرقه وطنية بالهيبه ديالها واخده الوقت ديالها. هنا تيبان بانكم نتوما واحد الناس ما عندكمش دراية بالقانون، غير تتلوحوا في الهضرة، غير تتلوحوا في الباطل، ما عارفينش اش تقولوا، ما عارفينش اش تديروا. سمعتوني؟ راه هاد المدة اللي واخده الفرقة الوطنية باش تثبت راه في حد ذاتها راه ضربات لكم نتوما في هذاك الكلام اللي كنتو تقولوا في لايفاتكم وفي هذيك التهمة اللي لايحين نتوما. بناء على ماذا نتوما اصلا تتقولوا بان هذاك الشيء صحيح؟ واش فهمتوني الدراري ولا ما فهمتونيش؟ شنو هي المعطيات اللي كتقولوا هذا الشيء صحيح وانتم بطريقة غير مباشرة كتضربوا البحث؟ خويا جاري البحث نيبالا. هذا السيد. الله يرحم والديك، نيبالا. خويا سعيد نقول واحد الكلمة الله يبارك. مرحبا مرحبا مرحبا. هنا الاخوان ان هذا السيد استدعته الفرقة الوطنية، تم الحجز على الهواتف ديالو، يعني انكم كان مدان هذيك المكالمة او المكالمة الاخرى او هاد الادعاءات ديالكم اللي كدويو نتوما ب les lives، كره هذيك الساعة امر بالاعتقال ديالو تحت الحراسة النظرية. اذا هنا البحث كاين جاري، خليو البحث يمشي مسار البحث بلا ما تبقاو تطلعوا تشوشوا على الشرطة. نتوما هنا كاين تشويش، نتوما هنا وليتو كتجيبوا ناس ما عندهم حتى علاقة بالموضوع، وليتو كتجبدوا فيديوهات انهم مقطعين وطلعوا جمعية المحامين. عرفوا بعدا ان جبدوا لنا هذا الفيديو 5 دقائق قبل و5 دقائق بعد، نعرفوا هذا السيد علاش كيتكلم.